السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة سيدي بلعباس، الساعة تشير 7:25. الطقس جد بارد، البرد المشتى يا خو يا خو. عاود جبدنا الفيستات، جبدنا التريكويات، جبدنا les doudounes، جبدنا كوفيرتات. مشتى خويا، والله لا المشتى يا خو يا خو. Toujours boulevard تاع لاماكطا صباحا. اليوم رانا le 30 باي باي افريل، رانا le 30 افريل، اليوم التالي من افريل. غدا باذن الله عيد العمال، كل عام وانتم بالف خير. 10 degrés، 9 degrés وبرده. الطقس راه vrai شباب يا محاينك، والله انا نبغي كي نوض هكاك في البرد والحال مغيم، فاهم؟ تاكل غاية، ترقد غاية، تنوض غاية، تنشط، فاهم؟ راك motivé. يطلع الحمان ما ترقدش غاية، تنوض عيان، الحموان، تتمشى كما قال لك وتعيا، تمشى وتعرق، فهمت؟ تمشى وفشلان، surtout لا كنت par exemple كيما هنا في مدينة سيدي بلعباس حامية، الطقس حامي في الصيف، على بالك كاع la journée ال climatiseur هو يخبط، climatiseur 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 حتى اللي يطيح السمش، فهمت؟ حتى اللي يطيح السمش، ايا من بعد تخرج عاود من فاهم. الصيف بصوالحه، الصيف يليق لك ما تقعدش، الصيف يليق تروح camper، تروح تحوس، تروح، فهمت؟ الصيف يليق له دراهم، beaucoup تاع دراهم، beaucoup d'argent كيما قال. طلعوا منا نديرو قهيوه عند عمك البشير، نديرو فيها قهيوه كيما مداري كيما العادة والعوايد، une caps. سمعوا العصافير تزقزق. يا ودي مسكين واحد جارنا مسكين مات البارح، توفى، الله يرحمه ويوسع عليه، من هذا المنبر نترحموا عليه. عباك والله لا غاضني، قالت لي شي بانيه البارح كي خليتكم من ال live، رحت انا صليت العشاء، كي دخلت يا قالت لي الحاجة، قالت لي واك فلان توفى جارنا مسكين، كان عنده والو خو، ما كان عنده والو، الدنيا هذه ما كان والو، مسكين هذا الله يرحمه ويوسع عليه، حياته خدمة، حياته خدمة خويا، اللي نعقل عليه خدام مسكين، ما الا ما pas profité de كيما قال لك في حياته مسكين، صغير، مات صغير وخلى زوج تاع البز. ايوا هذه هي اجله، الاجل هي الدنيا، ما كان والو. علاش الانسان il faut profiter le maximum، مادامك كما قال لك راك بصحة جيدة faut profiter. والله هو راه تصفر اليوم شتاه، لا انا اللي راني صباح مبكر، y a personne. الشيخ صباح الخير. ايوا هذا هو القنت تاعي، القنت العجيب. من امبارح خونا تاع قالها لي القنت تاعك، قال لي هذا، قلت له غادي نحط ن déposer اسمي هنا. البرد اليوم غادي ندير قلمون اخو، عاد واحد الريح باردة تجي منا، كاين courant d'air، واحد الريح باردة. Alors voilà هاكا راني à l'aise. ايوا الدنيا هذه هي، واحد il faut profiter le maximum. الانسان تاني غير الخدمة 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 الخدمة، ما يبروفيتيش même pas. عاد كل حاجة في وقتها في هاد الدنيا، خدمة خدمة، وقت الراحة راحة، وقت اللي يكون عندك un temps mort روح يا دير رياضة يا روح حوس يا فهم، ما تخليش داك الخوا، فهمت، غير قاعد ولا غير خدمة مقابل غير خدمة، يعني تقتل روحك كيما هاكا، فهمت، تقتل روحك خويا، الخدمة ما تكملش، بنادم هو اللي يكمل. Eh oui. مشى اليوم mardi، على mardi غدوة férié، عيد العمال. الوقت يفوت كيما ماشي. صباح الخير، صباح الخير. الكابش تاعنا ونسهلو ونتوكلو على الله. كثرت السكر، بسم الله. خلاطر ولدي قاطع. هذا هو راه المخ ينحل، نحس بال مخي ينحل، فاهم كيف كي الوردة. ولا لا لا drogue قهوة، la café c'est une drogue، لا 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 drogue خو. المهم les DZ، تحياتي الخالصة إليكم. C'est toujours un plaisir قصرنا معكم صباحا من مدينة سيدي بلعباس كل يوم. أشكركم جزيل الشكر، وكاع اللي راهم يقصروا معنا في les lives، اللي راهم معنا في les vidéos، اللي نحطوا لي التعليقات صباحا، بارك الله فيكم، شكرا جزيلا كاع. حميد، جارتي، امل، بوطوندو، منال، محمد، سمير، ريكو، كاع اللي ما جبتش اسماءاتهم يسمح لنا، بقاش راكم بزاف ما شاء الله، الله يعطيكم الصحة. نقول لكم كاع تحياتي خالصة اليكم، نسلم عليكم بزاف، نقول لكم اللي راه خدام ربي يعاونه ويقدره، واللي راه مريح يبروفيتي يكمل النيني تاعه، parce que هذا الطقس هذا غير تاع اللوبيا وتاع منزلي و pas sortirage. OK، تهلاو لي في روحكم، نهاركم مبارك ان شاء الله، نتلاقاو في فيديو واحد اخرى ان شاء الله. هيا السلام عليكم les DZ، ciao ciao، السلام عليكم، تشاو.